هذا بهاء ونور شايلين فرود المي، هجموا على الألمانيين. الزلمة هرب منهم راح لهنيك. لا لا تضرب عمو بهاء. لا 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 نور بهاء. لا لا لا، روح تعال نلعب يلا. ما يصير ما يصير، نوري بده يضرب عمو. كفي كفي بهاء كفي، روح تعال نلعب يلا، روح تعال نلعب، روح هناك تعال نلعب. ما يصير ما يصير، كفي على عمو. يلا تصور الأولاد يلعبون. هوبا، هاي دادا. يلعبون بالتراب. نشوف بهاء نور وين راح. هذا الفرد فريرة. مين يضرب بالفرد ها؟ شنو؟ وين بدك تروح؟ طبعا هنا الألمانيين حفيانين، يحبون المشي بحفيانين أكثر الألمان هنا. زاد الولاد خليتهم صحية أكثر، هم يتعلمون على الخشونة. ذول الجيران الألمانيين. لا لا، نور بده يضرب الطفل الألماني. هذا صغيرون. يلا اضرب بها، اضرب بها نوري، اضرب بها، اضرب بها، روح اضرب بها. جبتونا الحرب من سوريا اللي جا. روح روح اضرب بها. رح قوم، لا لا، قوم العالم.